سيرة بقى احمد رفعت مع نادي المصري برضه كانت مسيرة ناجحة ليه مع الفريق، وساهم في وصول الفريق للمربع الذهبي والمشاركة في بطولة الكونفدرالية، وجات له عروض ساعتها من جوه وبره مصر. ومن هنا حصلت أزمة أو مشكلة ما بينه وما بين النادي المصري، وهو إن اللاعب العرض اللي كان جاي له كان مرتبه فيه كبير، ورفعت قال إنه ما عندوش مشكلة إنه يكمل مع نادي المصري لو عايزينه، بس هو كان عايز رد من النادي بخصوص العرض السعودي ده. والنادي قال له ممكن نفكر في بيعك بس في يناير، عشان الانتخابات اللي كانت موجودة ساعتها في نادي المصري، وعشان هو لاعب محبوب لدى جماهير بورسعيد، فكان النادي عايزينه يطلع باحسن شكل من غير ما يحصل ضغوطات على النادي. وده كلام ممكن يكون منطقي، بس اللي مش منطقي ليه طيب يتصرف فيديو عن احمد رفعت في قعده او جلسه مناقشات بخصوص العقد او الانتقال لنادي تاني. لا انا مش عايز اقول، لا والله انا مش عايز اقول لك حاجه وفي الاخر تيجي مثلا ابقى عارف انها النادي مش عايز يعمل. لا انا عارف ان هتوصل لحل. لما انت تقول رقم ولا انت لو هو الموضوع مش هينفع ولا انت هتقعد في البيت، ما انت لعيب كوره يا كابتن محمود، وانا بقول لك من الاخر انا عمري ما هقدر افرض على النادي حاجه. طب هو الراجل جاب لك حاجه ولا تقول اللي انت عايزه، انت تقول ما انت اللي انت ممكن تقول عايزه. رقم يبقى لك لا خلاص يبقى نبيعك. وممكن قول لو في اقرب انا هنتكلم. لو مكمل في النادي يا استاذ محمد انت هتديني 10 مليون جنيه في السنه؟ الفكرة يعني انت لو شفت الفيديو اللي اتصرف ده مش هتلاقي اي حاجة غلط قالها رفعت في كلامه، وهو كان بيتكلم معاهم بكل احترام. وبخصوص ال10 مليون جنيه فإدارة النادي كان بيقولوا له وبيسألوه لو عايزينك تكمل معانا في النادي لحد الاعتزال، وكان رد احمد رفعت بيسألهم هل النادي هيديله 10 مليون جنيه، ولان طبعا طبيعي لاي لاعب قبل الاعتزال بيبقوا عايزين يضمنوا مستقبلهم ماديا قبل الاعتزال، ودي ما فيهاش حاجة غلط. بيفهم. قال لي بص يا رفعت، طب لو احنا عايزينك تكمل حياتك معانا في النادي وما يبقاش تعتزل بقى في النادي، قلت له ما عنديش مشكله. قال لي طب قول لي يعني تاخد ايه؟ قلت له على فكره انا برضو على فكره لعيب كوره وبني ادم ونفسي يبقى عندي كذا، وبشوف لعيبه زمايلي ممكن تكون بتلعب زيي او بتلعب احسن مني او اقل مني ايا كان، بس في النهايه بياخدوا ارقام كبيره جدا ومش عارف ايه، فانا برضو نفسي ابقى يعني زي الناس الطبيعيه واحقق الحاجات اللي انا بتمناها يعني. تمام؟ فقلت له يعني هو النادي مثلا هيديني 10 مليون جنيه في السنه؟ هو النادي مش هيديني 10، انا اللي بقول وبرد على الناس. قلت له لا هو النادي هيديني 10 مليون جنيه في السنه. لكن يعني انت ما طلبتش ال10 مليون، انت قلت له انا ما طلبتش، وحياه ربنا ما طلبت حاجه اصلا، انا ما طلبتش ولا مره طلبت ولا مره هم قالوا لي احنا هنعمل كذا. وحتى لو اللاعب طلب ان مرتبه يزيد مع النادي من غير ما يكون مقرب لسن الاعتزال، ده شيء طبيعي برضه طالما اللاعب مجتهد وليه تأثير مع الفريق بشكل ايجابي، وده بيحصل عادي في اي نادي. وطبعا بعد المشكله والازمه اللي حصلت ما بين احمد رفعت ونادي المصري ما كملش كتير مع النادي ولعب معاهم موسم واحد بس، مع انه في الموسم ده عمل اداء كويس مع الفريق، وجماهير بورسعيد بالذات كانوا بيحبوه ومتعلقين بيه حتى بعد رحيله. وفي الموسم اللي بعده انتقل لنادي فيوتشر، وده طبعا الموسم او السنه اللي شفنا فيه احمد رفعت مع منتخب مصر في بطوله كأس العرب، واللي اثبت لنا في البطوله دي انه لاعب جامد ومش